لاباس عليكم؟ كلشي بخير. انا قررت باش نحط هذا الفيديو جوابا على هذه الاشاعة البايخه كي قالوا المصريين تاع نجاة مع الكوكايين. فانا نجاة نتوما كتعرفوها بعيدة كل البعد على هذوك المصائب. الله يحفظنا ويحفظ المسلمين جميعا. حسبي الله ونعم الوكيل في هاد الناس هادو اللي كيطلقوا الاشاعات بحال هكذا خايبين. ولكن من واحد الناحية ما نكذبش عليكم، عجبني الحال لان عرفت القدر ديالي عندكم بزاف بزاف بزاف، فكنشكركم من اعماق القلب ديالي. كيف كنشكر الصحافة المغربية وجميع الصحفيين سواء كانوا من المغرب او من خارج المغرب، كنقول لهم ما تخافوش، انا راه ما عمرني ما غنطيح ببلادي ولا بالاخلاق ديالي ولا بحتى شي حاجة. الحمد لله انا كنعرف القدر ديالي وكنعرف كلشي الحمد لله، وغادا في الطريق المستقيم الحمد لله، اللهم لك الحمد. مقابله داري وليداتي والخدمة ديالي. تحياتي لكم وشكرا.